صحيحة لاباس كلشي بخير. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد 3 تشكيلات ديال الحلويات بدون فرن. صراحة كيجيو رائعين وسهلين يعني في التحضير وما غاديش توقفي بزاف في المطبخ، يعني دغيا غادي تحضريها في نفس الوقت راقيين لا في المنظر ولا في المذاق. قبل ما نمشيو نشوفوا لا غوسيت، اول حاجه غادي نقول لكم عيد مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحه وبالسلامه وبطولة العمر وباش ما تمنيتو يا ربي امين. يلا دابا تشوفوا معايا طريقه تحضير فيرو روشي بجوج اشكال مختلفين وكذلك شكل اخر من الشوكولا وطريقه التزيين. كما كتلاحظوا لا غوسيت انا درت 50 غرام ديال معجون التمر، ديجا كان شاط ليا في الحلوه ديال التمر اللي حطيت لكم الفيديو السابق. 2 معالق كبار من القشور ديال اللوز، ملعقه كبيره من الكاكاو المر او لا ساشيه ديال الكاكاو المر، ملعقه صغيره من نكهه ديال اللوز، ملعقه كبيره من شوكولاته الدهن نوتيلا اللي استعملت انا، ملعقه كبيره من الزبده تكون مملوءه تكون لينه بحراره غرفه المطبخ، كذلك ملعقه كبيره من نسلي كراميل وملعقه كبيره من العسل. وبالنسبه للاباز استعملت انا بسكوي، انا صيبت صابلي عادي اللي كنصيبو، قطعته على شكل دوائر ودخلته الفران حتى طاب وخرجته وخليته كيبرد. من بعد ضفت لي انا بعض المكسرات اللي ضفت، خديت لاطه، درت كركاع واللوز والنوازيت واكاجو، خليتهم في الفران حتى تحمروا تاهما، خرجتهم وخلطتهم كاملين مع بسكوي وبديت كنطحنهم، وكذلك ضفت ليهم واحد العلبه ديال لي فرامبواز يعني دوك المعسلات اللي كيكونوا فيهم اللوينات الحمرين وخضرين وصفرين، ضفتهم طحنت المكونات كاملين مع بعضياتهم كما كتلاحظوا، وضفت لهم المكونات اللي تبقى اللي قلت لكم في بدايه الفيديو، وبديت كنجمعو بالحليب المحلى المركز او لا نسلي عادي. بالنسبه لتحضير النسلي ان شاء الله راه غادي نحط لكم في صندوق الوصف طريقه التحضير ديالو، ديجا حطيته في القناه وديجا حطيته لكم في بعض الوصفات في صندوق الوصف، غنعاود عاوتاني نحطو لكم اللي بغى تحضر. بالنسبه للكريات انا درت الحجم كما لاحظتوا ديال 25 غرام. فهاد اللحظه فاش كندير الكريات درت اللوز كيتحمر في الفران، واحد 200 غرام هكا تقريبا ديال اللوز كيتحمر في الفران، لا كونتيتي اللي غادي يهزوا ليا هاد الكريات. وكذلك درت الشوكولا كيدوب في الحمام مائي، شوكولا على حسب لا كونتيتي اللي غادي تستعملوا، يعني عينكم ميزانكم في الشكلاط. انا تقريبا خداو ليا شي 5 ديال المربعات الكبار ديال الشوكولا، ماشي داك الصغيورين اللي كنهضر لكم على مربعات كيكونوا كبار وغلط، 5 ديال المربعات كبار اللي خدا ليا. من بعد ما غنكمل هاد لا كونتيتي كامله كما كتلاحظوا. فهاد اللحظه بعد ما كملت لا كونتيتي كناخذ الكره وكنحاول ندير حفره في الوسط كما كتشاهدوا، وغندير فيها 2 حبات ديال اللوز محمر. يمكن لكم تعوضوا كما قلت لكم ملي نوازيت حتى هما حمروهم في الفران. المهم غادي نخدم هاد الكويرات، غادي ندير لهم كامل اللوز من الداخل حتى نكمل لا كونتيتي.
نتوما كما كتلاحظوا الشوكولا كما قلت لكم في بدايه الفيديو سابقا درتو كيدوب في الحمض المائي. هنا ما زدت ليه لا زيت ولا زبده، خليته هكاك باش يعطيني ديك الاطلاله وداك لابغيون الصراحه كيجي رائع. كنحط الكريات. قبل ما ندير الكريات درت فيه واحد 100 غرام ديال اللوز كونكاسي، يعني درتهم على شكل فيرو روشي. كناخذ الكريات وكنديرهم نغطسهم في الشوكولا. كناخذ بلاطو كنكون ديجا وجدتو، كندير ليه واحد البلاستيك غذائي اولا كناخذ اللاطه وكندير فوقها شي شبيكه هكا باش نحط دوك الكريات يتقطروا. انا درت هذه الطريقه الثانيه. كناخذ الفرشيط وكنحط فيها الكره وكنحاول انني نضرب بها غير بشويه باش نحيد دوك الزوائد ديال الشوكولا. المهم انا غادي نكمل لا كونتيتي كامله كما كتشاهدوا، وغادي ندخلها غير الثلاجه العادي، يعني ما ندخلهاش المجمد، دخلتها غير الثلاجه وخليتها حتى تشد الشوكولا هكا في راسو مزيان. وديك الساعه يلا تشوفوا معايا الشكل الثاني اللي حضرت. بالنسبه للشكل الثاني خديت هذا المول ديال السيليكون اللي استعملت هذا على شكل ورده. بالنسبه لاباز الاولى درت فيها اللوز واوراق ديال الورد وكذلك لي سوغيز بالالوان والكيوي والمشماش هما مقطعين مربعات صغيورين. خديت شوكولا البيضاء حتى ذوبتها في الحمام مائي، حتى خدت لي واحد 4 قطع هكا كبار ديال الشوكولات. كما كتلاحظوا الشوكولا البيضاء حتى هي ذوبتها في الحمام مائي وخليتها تذابت، ما ضفت ليها لا زيت لا زبده، خليتها على الطبيعه ديالها. خديت دوك ليمون كما لاحظتوا، كنحاول انني نعمر نصف لا كونتيتي ديال دوك الوريضات كندخلهم المجمد. بالنسبه للكوك استعملت واحد 100 غرام ديال الكوك ديال مدسم داك الدسم و3 المعالق كبار من الشوكولا البيضاء، وكذلك نكهه ديال الناطا واحد راس معلقه صغيره جمعته بنيسلي وحطيته على جنب. خرجت داك المول من المجمد بعد ما جمدو، درت لهم قشور ديال اللوز كما كتلاحظوا، وغادي نعمر لا كونتيتي الثانيه يعني يتغطى كامل بالشوكولاته البيضاء. وكذلك غادي نرجعوا المجمد يشد في راسو. بالنسبه لدوك الكريات ديال الكوك درت فيهم 6 غرام، كل حبه فيها 6 غرام. كناخذ نسلي العادي وكنحاول اني ندير فيه هاد الكريات، وكناخذ الكوك اللي استعملت هنايا كوك الناشف ماشي مدسم، استعملت الكوك الناشف. درت واحد لا كونتيتي في واحد البلاستيكه وكنحاول انني ندير فيه هاد الكريات وكنحاول نضرب بهم هكا في البلاستيكه باش يشربوا لي الكوك. في نفس الوقت كيسير بيك، يعني ما كيديرلكش واحد الوقت طويل هكا كديري في جبيبينات وتبقاي تسيبي كل وحده بوحده، وفي نفس الوقت كديري خدمه هكا نقيه وما كتكونش عليك ديك الروينه كثيره في المطبخ. من بعد ما كملت هاد لا كونتيتي
غادي نخرج دوك الوريضات كما شاهدتوا، وغنحاول انني نحيدهم في المول ديال السيليكون. صراحه عطى واحد المنظر رائع، وكذلك واحد المذاق زويون مع دوك القشور ديال اللوز، عطى واحد المذاق روعه صراحه. حصريا صراحه على القناه ديالي، واللي بغى تجربها غير تجربها بعويناتها مغمضين وهز راسها. صراحه غادي تشرفك هاد الحلوه، وكذلك حتى الشكل اخر تا هو غيشرفك. من بعد كناخذ نيسلي العادي، وكناخذ هكا البانسو، وكنحاول انني ندهن به داك الفوق ديال الورده بالنيسلي كما كتشاهدوا، وغادي نحاول نحط فيه فوقو داك الكريات ديال الكوك. من بعد ما غنكمل لا كونتيتي كامله ان شاء الله. كنتمنى ان هاد الشكيلات ينالوا الاعجاب ديالكم، وصراحه جربوه. المذاق صراحه راه كيجي غزال ورائع، وما كياخذ لكش الوقت بزاف، يعني دغيا تحضريهم وتحطيهم لمائده الافطار هكا في العيد. بالنسبه لهذا الشكل الثاني اللي شفتوا فيه الكوك، راه نفس الخليط ديال الاول. انا قسمته على النصف كما لاحظتوا، والنصف درت ليه شوكولا باللوز اونكاسي، وكذلك هادو درت لهم غير شكلاط عادي هكا ذوبته حتى هو عادي، ودرتهم في الكوك حتى هما درتهم في المجمد حتى جمدوا، يعني نفس الخليط. بالنسبه للشكل ديال الوريضات الشوكولا البيضاء كما لاحظتوا، خديت الملمع داك الذهبي وحاولت انني نرشو هكا من الفوق ديال الكويرات ديال الكوك او ديال رافاييلو على شكل رافاييلو كيجيو، وفي الجوانب ديال الورده. انا قطع لكم واحد الشكيل ديال الحلوى، صراحه راه كيجيو رائعين، ومع داك اللوز من الداخل محمر، صراحه واحد المذاق لا يقاوم. يعني الا جربتيها كما قلت لك في بدايه الفيديو، جربيها بعيناتك مغمضين، غادي تشرفك قدام احبابك وقدام الناس ديالك وقدام الاصدقاء ديالك. وكنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وانكم تجربوهم وتشاركوا الفيديو مع احبابكم مع الاصدقاء ديالكم باش تدعم الفائده. ما تنساوش انكم تضغطوا على الجرس وديروا لي ابوني باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. وغادي نقول لكم كما العاده بالصحه والراحه، شهيه طيبه وفرجه ممتعه.